أخطر السجون عبر التاريخ، أسوار شاهقة الارتفاع لتحجب الشمس إن كان هناك شمس، أسلاك شائكة علق بها ما تبقى من قطع القماش التي كانت يوما قميصا أو سروالا، أبواب وأقفال ومدرعات وعوائق، جنود وحراس بالمئات وأسلحة في كل مكان، أنين وألم وصراخ وضجة عارمة تخيف سمعك قبل عينيك، وجوه عابسة كئيبة فاقدة للأمل يغطيها أوشمة الجماجم، سجون كانت ولا تزال منسية، جحيم لمن دخلها وقبرا لمن لم يخرج منها. أخطر السجون التي تحولت إلى جحيم سلبت حرية من فيها إلى الأبد. العاشر، سجن بانغ كوانغ تايلاند. في بانغ كوانغ لا يستقبل هذا السجن إلا من حكم عليه بالسجن لمدة لا تقل عن 25 عاما، وكذلك بالسجن المؤبد، وتوقع تنفيذ حكم الإعدام عليه. وقد أدين الكثير منهم بتهريب المخدرات. في البداية تم تصميم المبنى ليتسع إلى 3000 شخص، لكن اليوم يحتوي على أكثر من 8000 سجين، عبارة عن مجمع مقسم إلى 13 قسما بجدران بطول 6 أمتار مع أسلاك شائكة، يقدمون الطعام مرة واحدة يوميا، وإذا لم يكن كافيا فإنهم لا يقدمونه بالمجان. الناس ببساطة لا يعودون من هناك، فهو الملاذ الأخير في هذا العالم المميت. التاسع، سجن رايكريز آيلاند نيويورك. يقع سجن رايكريز آيلاند على جزيرة آيست ريفير شمال حي كوينز أمام مطار لاغوارديا. يعد سجن رايكريز أسطورة عندما نتكلم عن أعمال العنف داخل السجون، فقد صرح العديد من حراسه بأنهم يخافون على حياتهم بسبب الجرائم التي تتم خلف قضبانه. يضم رايكريز آيلاند 10 زنزانات تكتظ بأكثر من 12,000 سجين، حيث تعرضت الحكومة الأمريكية للعديد من الدعاوي بسبب الظروف السيئة داخل هذا السجن. الثامن، سجن سان كوينتين كاليفورنيا. نشأ في عام 1852، حيث يعد من أقدم السجون في ولاية كاليفورنيا، يحتوي على العديد من غرف الغاز، إلا أنه يتم إعدام مجرميه باستخدام حقنة سامة. لقد شهد هذا السجن العديد من أشد الأحداث عنفاً، آخرها عام 2006 عندما جرح أكثر من 100 سجين وقتل 2، وذلك لأسباب عنصرية. السابع، سجن الدلفين الأسود روسيا الاتحادية. يقع في سول إلتسك بالقرب من حدودها مع كازاخستان. يعد واحدا من أوائل السجون في منطقة أورنبيرغ التي تقبل السجناء بالسجن مدى الحياة، حيث اكتسب الدلفين الأسود اسمه الشهير من قبل السجناء إذ قاموا بتشييد تمثال الدلفين الأسود على مدخله، وهو من أشد السجون بل أكثرهم رعبا عن بقية السجون. ويدار هذا السجن بأنظمة حراسة مشددة وكاميرات في كل مكان، فهو لا يستقبل إلا أخطر المجرمين المتوحشين، بمن فيهم القتلة السفاحون، المافيا، آكلو لحوم البشر، والإرهابيون. لا يمكن مغادرة هذا السجن أبدا، حيث قال أحد الجنود المكلفين بحماية السجن وهو برتبة عريف أن الطريقة الوحيدة للفرار من هذا السجن هو الموت. السادس، سجن لاسابا نيتا فنزويلا. يتسع هذا السجن إلى 15,000 سجينا، لكن اليوم يقطن أكثر من 25,000 سجين. وقد اشتهر هذا السجن بأحداثه الدموية، ففي عام 1994 قتل ما يقارب من 108 سجين في أحداث عنف. كذلك الأمر في السنة التي تليها، قتل أكثر من 190 سجين. يضم هذا السجن العصابات وقطاع الطرق وتجار المخدرات، ويشهد السجن من وقت لآخر جميع أعمال شغب واغتصاب وغيرها. ففي عام 2012 قتل في السجن 591 سجين، وزاد هذا العدد إلى 607 قتيل في 2013. ومن المفارقات أن المساجين يمتلكون أكثر من 22,000 طلقة، ذخيرة وكمية كبيرة من الأسلحة، بالإضافة إلى أنهم قاموا بحفر نفق تحت الأرض لتخزين الكوكايين والمارغوانا. الخامس، سجن جيتاراما رواندا. يلقب هذا السجن بجهنم على الأرض،
بالرغم من أنه صمم لاستيعاب 500 سجين، إلا أنه يحتوي اليوم على أكثر من 6000 سجين. بسبب الأعداد الهائلة من المساجين يضطر معظمهم لقضاء أوقاتهم وهم واقفين، حيث يؤدي إلى تعفن أرجلهم وانتشار الكثير من الأمراض، حيث يتعرضون معظمهم لبتر أطرافهم لإنقاذ حياتهم. رابع، سجن لا سانت، فرنسا. من الصعب التصديق بأن عاصمة الحب والجمال باريس تحتوي على أخطر السجون بل وأسوأها. انتحر العديد من السجناء في هذا السجن بسبب الأحوال السيئة التي يعيشونها. تم افتتاح السجن في عام 1867، وخلال الحرب العالمية الثانية استقبل هذا السجن الآلاف من السجناء وأسرى الحرب، حيث يسمح للسجناء الخروج لمدة 4 ساعات من زنزاناتهم فقط. الثالث، سجن ديار بكر، تركيا. افتتح سجن ديار بكر عام 1980، ويحتجز فيه جميع أنواع المجرمين والمخالفين للقانون، بما في ذلك السياسيون المتورطين في فضائح الفساد. ويمتلك السجن تاريخاً طويلاً من القتل والتعذيب والانتحار، وهو أول سجن يحتجز أكثر من 300 فتى وفتاة تتراوح أعمارهم بين 13 و17 عاماً. الثاني، سجن تدمر، سوريا. يعتبر هذا السجن من أكثر السجون ظلماً في العالم، حيث صمم لإذلال السجناء في جميع نواحي حياتهم. تم بناء السجن تدمر من قبل قوات الانتداب الفرنسي كثكنة عسكرية في البداية. في عام 1980 أمر جنوده بإعدام جميع السجناء لينتقم من معارضيه. أغلق هذا السجن في عام 2001، وتم إعادة افتتاحه في عام 2011 ليعود أسوأ مما كان في السابق. الأول، سجن كارانديرو الإصلاحي، البرازيل. بعد هذه الجولة في جحيم السجون، وصلنا الآن إلى أسوأها وأكثرها عنفاً لكل من يدخل إلى عالم الجريمة في العالم، سجن كارانديرو الإصلاحي في البرازيل. وعلى الرغم من وجود كلمة إصلاحي، إلا أنه عكس ذلك تماماً. فعلى الرغم من أحداث العنف التي شهدها هذا السجن، إلا أن أسوأها بلا شك المجزرة التي وقعت عام 1992، والتي أقدم رجال الشرطة خلالها على قتل 102 من السجناء خلال هذه الأحداث، حيث يعاني النزلاء في هذا السجن من ظروف معيشية سيئة للغاية، ورعاية صحية هي الأسوأ على الإطلاق، حيث أن نسبة كبيرة من المساجين هناك يصابون بفيروس نقص المناعة المكتسبة، الإيدز.